عرفتي هذيك اللحظة فاش كتكون غادي مع الطريق حتى كتسمع سميتك بحال شي واحد عيط لك بصوت خفيف، واش حتى انت فايته طريالك؟ ايوا سيدي، واحد المراة كبيرة في العمر كانت قالت لي بلي الا سمعتي سميتك بهذيك الطريقة عمرك ما تلفتي ولا تقولي نعم، حيت يا كيكونوا صحاب الحال ولا قلتي نعم راه كتفتح لك باب ديال المشاكل وكتكون دخلتي لواحد العالم ديال الارواح، يا كيكون القرين ديالك اللي حتى هو ماشي شي حاجة زوينة. ونزيدك هذا الشيء راه ماشي غير عندنا، راه حتى في الميثولوجيا العالمية كاين في بزاف ديال الثقافات القديمة، بحال الفولكلور الاوروبي والاسيوي اللي كانوا كيعتقدوا باللي الارواح ديال جدودهم كتوصل عبر طريق الريح وكتنادي على الالياف الحية. اما علميا كاينين بزاف ديال التفسيرات، وجاتني اقرب وحده للواقع منهم هي انه فاش كتكون ساهي او مستريسي او عقلك تالف، فدماغك كيترجم هذوك الاصوات بطريقة غلط وكيهيئ لك باللي شي واحد كيعيط لك. ولكن كيف ما كيقولوا الناس الاولى، سال المجرب لا تسال الطبيب. ماشي فين ما تسمع سميتك دغيا الدور وتكلم، حيت في علم الفيزياء وفي علم الكونيات كيقولوا باللي كاينين بزاف ديال العوالم والشخص ديالك انت كاين منه بزاف. يعني في هذيك اللحظة اللي سمعتي سميتك راه ما كانوش كيعيطوا لك انت، راه كانوا كيعيطوا لك انت اللي كاين في العالم الاخر. وباش توصل لك حتى انت هذا الفيديو خاصك ضروري دير like ومتابعة باش تستافد انت وانت اللي كاين في عالم الاخر. يلا نخليكم على خير ونتلاقاو في موضوع اخر.